التلاميذ في قناة قولا فيزيك مات تقديم دروس مصورة لمادة الفيزياء والكيمياء وكذلك الرياضيات. في الحصة إن شاء الله غنشوفوا واحد التمرين تطبيقي لي دو ميثود اللي شفنا في الدرس، دونك لا ميثود ديال لا سبستيتيسيون اي لا ميثود ديال لاديسيون. دونك نشوفوا طريقة ديال التعويض وطريقة ديال التأليفة الخطية. دونك نتوما اللي ميتريزوتو مزيان خدموا به في الامتحان الجهوي ان شاء الله. دونك على بركة الله on commence. Donc on a le premier système, on a donc la première méthode c'est la méthode de substitution, méthode substitution. Donc على بركة الله on a le premier système يعني طريقة التعويض راه شفناها x ناقص 5 y كتساوي لنا ناقص 1 وعندي 3 x ناقص 4 y كتساوي لنا 8. دونك الطريقه ديال التعويض كتعتمد اننا نلقى x اون فونكسيون مثلا ديال y ولا y اون فونكسيون ديال x بدايه x. دونك اش كتبان لي بان لو كويفيسيون ديال x هنا هو 1. نقدر نكتب ان x كتساوي لنا ناقص 1 زائد 5 y. دونك اش بان x اون فونكسيون ديال y اش كندير؟ غنشدها ونعوضها في الثانيه. دونك 3 عامل شتولي لا فالور ديال x هي ناقص 1 زائد 5 y ناقص 4 y كتساوي لنا 8. نكمل في السيستيم ديالي. دونك x كتساوي لنا ناقص 1 زائد 5 y. دونك هنا ننشر ناقص 3 زائد 15 y ناقص 4 y كتساوي لنا 8. دونك نكمل السيستيم. دونك x est égal moins 1 plus 5 y. 15 y ناقص 4 هي 11 y. دونك هنا عندي 8 وعندي هنا ناقص 3 ندير جا خاطر بلي زائد 3. دونك نكمل السيستيم هنا. دونك x ناقص 1 زائد 5 y غتبقى هي 11 y كتساوي لنا 8 زائد 3 هي 11. دونك x est égal à moins 1 plus 5 y. Donc y est égal à 11 sur 11 est égal à 1. لقينا بان لا فالور ديال y انا تساوي 1. اش كندير ليها؟ on remplace y est égal à 1 dans l'équation مثلا l'équation اختار l'équation اللي بغيت مثلا هذه. دونك dans l'équation مثلا x moins 5y est égal à moins 1. donc x est égal à moins 1 plus 5y. donc moins 1 plus غنعوض y باش بواحد. دونك كتبقى لنا moins 1 5 في 1 هي 5 وكتبقى لنا y تساوي لنا 4. دونك لقيت لا فالور ديال y لقيت لا فالور ديال x. دونك شنو كتبت في الاخر؟ لو كوبل ضروري هاد الجمله هادي لو كوبل لقيت لي زيكس هنا اكس عفوا اكس هنا. دونك اكس تساوي لنا 4. دونك 4 1 اي لا سوليسيون du système. Très bien. Donc pour le deuxième système, on a 2x moins 5y est égal à moins 1. Donc on a 5x plus y est égal à moins 4. باش نخدم بالتعويض ديما كنشوف الفاريابل اللي ما فيه حتى شي كوفيسيون حداه. مثلا دابا لي y بوحده نقدر نلقى لا فالور ديال y اون فونكسيون ديال x. دونك 2x moins 5y est égal à moins 1. نقدر هنا y شحال كتساوي لنا y كتساوي لنا ناقص 4 هنا ناقص 5 نديرها تولي زائد 5x. دونك شنو ندير؟ نعوض y هنايا. دونك غتبقى لنا 2x ناقص 5 عامل باش نعوض y بناقص 4 زائد 5x كتساوي لنا ناقص 1. دونك غتبقى لنا y تساوي لنا ناقص 4 زائد 5x. دونك غنلقى لا فالور ديال x. دونك 2x ناقص وناقص هي زائد 20 ناقص وناقص ناقص 25 x كتساوي لنا موان 1. دونك y كتساوي لنا ناقص 4 زائد 5x. 2x moins 25 c'est moins 23x est égal à moins 1. ندير هذه الجهه الاخرى تولي هي ناقص 20. دونك غتبقى هي y كتساوي لنا ناقص 4 زائد 5x. نكمل الخدمه ديالي. ناقص 23x كتساوي لنا ناقص 21. دونك y كتساوي لنا ناقص 4 زائد 5x. دونك alors دونك نرجع للسيستيم ديالي. دونك y شحال كتساوي لنا y هي ناقص 21 على ناقص 23 هي 21 على 23. دونك y كتبقى لنا y كتساوي لنا ناقص 4
اكس هادي اكس لا فالور ديال اكس، دونك لا فالور ديال اكس دونك ايكال تتساوي لنا ناقص 4 زائد 5 اكس. لقيت لا فالور ديال اكس غنعوضها هنايا اون رومبلاس x est égal à 21 sur 23 dans l'équation. هاد l'équation نيتي y تتساوي لنا ناقص 4 زائد 5 مضروبة فاش في 21 على 23. دونك ناقص 4 هنايا الضرب هنايا 5 في 1 هنا دونك زائد 5 في 1 5 5 في 2 10 هي 105 على 23 توحد المقام دونك 23 4 في 3 12 4 في 2 8 9 هي ناقص 92 زائد 105 دونك سي كوبيان سي هنايا تعطيني 8 تولي 8 هي 13 دونك نستعمل حنا كاع كابيتيس 105 باش نعطيكم لي فالور صحاب 105 92 13 مقسوم على 23 دونك اش تعطيني 13 على 23 دونك لا فالور ديال من ديال y. دونك لو كوبل اكس شحال عندي؟ اكس شحال عندي 21 على 23 اي 13 على 23 اي لا سوليسيون du système. دونك لا ميثود ديال لا سبستيتيوشن حتى هي ساهله بحال ديال التاليفه الخطيه. دونك بور لي دو سيستيم بلا ميثود ديال سبستيتيوشن. الوغ المرحله الثانيه غنشوفوا كومون ريزودر واحد دو سيستيم باغ لا ميثود ديال التاليفه الخطيه. دونك التاليفه الخطيه دونك دوزيام ميثود التاليفه الخطيه دونك لا ميثود d'addition. دونك السيستم الاولى عندي هو 7 اكس ناقص 5 y كتساوي لنا 1 و 3 اكس زائد 4 y كتساوي لنا 25. علاش كتعتمد هاد الميثود ديال الاليميناسيون؟ دونك عندي هنا بغيت نلقى لي زيكغيك خصني اليميني لي زيكس. دونك فاش نضرب هنايا باش اليميني لي زيكس خصني نضرب هنايا 7 في 3 شحال 21 يعني خصني نضرب هنا في 3 وهنا في 7. دونك الا ضربت هنا في 3 7 3 في 7 21 7 في 3 21 ولكن شنو عندي 21 زائد 21 42 دونك ما كاينش واحد ليليميناسيون يعني خصني نضرب هنا مثلا في ناقص 3 ونضرب هنا مثلا في 7 تيبقى عندي ناقص 21 اكس ناقص وناقص هي زائد 15 y كتساوي لنا ناقص 3 هنايا 21 اكس زائد 7 في 4 28 y كتساوي لنا 7 في 5 35 7 في 2 14 5 6 17 17. Donc on additionne les équations membre à membre طرف بطرف. دونك ناقص 21 اكس مع 21 اكس تمشي لينا تبقى لنا 15 y زائد 28 y ناقص 3 زائد 175. دونك 15 نسيتيزي كالكوليت باش نزيد في الحساب 15 زائد 28 دونك سي 43 y. دونك هنايا 172 دونك y est égal 172 على 43. نشوف واش تختزل 172 على 43 est égal à 4 دونك y est égal à 4. دونك لقيت لا فالور ديال y شندير اون رومبلاس مثلا اون رومبلاس بلا ما نعاود نخدم التاليفه من جديد بلا ما نعاود اليميني عاد لي زيك ونخلي لي زيكس بلا ما ندير الخدمه جوج مرات صافي. لقيت لا فالور ديال x نون رومبلاس ديال الميثود لا بلو سامبل ما نديرش التاليفه جوج مرات كيحسبوها صحيحه بلا نديرش التاليفه جوج مرات. لقيتي التاليفه خدمتي بالتاليفه هنايا ومن بعد دير عوض لقيتي لا فالور عوضها في شي معادله لقى لا فالور ديال لي زيكس اون رومبلاس مثلا y est égal à 4 dans l'équation حتى l'équation اللي بغيتي. دونك مثلا 7x ناقص 5y كتساوي لنا 1. دابا 7x شحال كتساوي لنا؟ هي 1 زائد 5y
Donc, on va les x divisé par 7. Donc, c'est 1 sur 7 plus 5 sur 7. On a y بحال لقيتها 4 نضرب في 4. Donc, x est égal à 1 sur 7 plus 5 في 4 20 على 7. غتبقى لنا هنا 7. هنا هي 1 زائد 20 هي 21 على 7. دونك 21 على 7 هي 3. دونك 3 في 7 21. دونك 3. دونك لقيت لا فالور ديال اكس لا فالور ديال ايكغيك. شنو نكتب؟ لو كوبل داو هاد الجمله تكتبوها 3 4 اي لا solution du système. Donc 3x moins 2y est égal à 9 et 2x moins 6y est égal à moins 8. دونك نطبقوا الطريقه ديال التاليفه. دونك باش الطريقه ديال التاليفه شدينا اليميني واحد لي فاريابل، واش لي زيكس ولا لي زيكغيك. باش بغيت اليميني لي زيكغيك عندي هنا ناقص 2 عندي هنا 6. شنو المقام واحد بيناتهم؟ بغينا نوحدوا المقام هو 6. فاش نضرب 2 ناقص 6 هي 3. دونك نضرب هنا في 3 دونك غتبقى لنا هنايا ناقص 6. يعني ناقص 6 وناقص 6 هي ناقص 12 بحال ما درت والو. ندير واحد الناقص نضرب في ناقص 3 ونحل. دونك غتبقى لنا ناقص 9 اكس ناقص وناقص هي زائد 6 إيكغيك كتساوي لنا هنا ناقص 27. وهنا تبقى لنا 2 إكس ناقص 6 إيكغيك كتساوي لنا ناقص 8. دونك نجمع طرفي النظمة on additionne les équations membre à membre. شيبقى ليا ناقص 9 اكس زائد 2 اكس زائد 6 اكس ناقص 6 اكس عندنا متقابلين مشاو. غتبقى لنا ناقص 27 ناقص 8. دونك 9 اكس ناقص هي هنايا شحال؟ هي ناقص 7 اكس ناقص 27 ناقص 8 ناقص 34 35 دونك x est égal à moins sur moins 7. دونك شحال هي x كتساوي لنا شحال؟ هي 5 في 7 35 هي 5. دونك on remplace x est égal à 5 dans l'équation. دونك l'équation نختار شي ايكواسيون نعوض فيها. مثلا الاولى مثلا 3 x ناقص 2 y كتساوي لنا 9. دونك شحال عرفنا نقلب على زيكغيك ناقص 2 y كتساوي لنا 9 ناقص 3 x. دونك اون ديفيزي باغ موان 2 غتبقى لنا هنا شحال؟ 9 على ناقص 2 هي ناقص 9 على 2 وناقص غتبقى هنا زائد هي 3 على 2 فوا x و x شحال عندي هي 5. دونك غتبقى لنا y كتساوي لنا ناقص 9 زائد 15 على 2. غتبقى لنا في الاخر 9 ناقص 9 15 ديفيزي باغ 2 ديفيزي هي 6 على 3 6 على 2 هي 3. Donc la valeur de y est égale à 3 et la valeur de x est égale à 5 par la méthode d'addition la تأليفة الخطية. Donc j'espère que tout le monde a bien compris cette application. Donc pour comment résoudre un système par les deux méthodes. Donc la méthode limitée ici مزيان خدم بها في الامتحان. لي بلو سامبل اللي بانت لك مزيان انا كنفضل تخدموا لي بالتأليفة الخطية. فوا تيليميني واحد الفاريابل كتلقى الفاريابل الثاني وكتغومبلاسي في واحد ليكواسيون كتلقى لا فالور. دونك لا بلو سامبل la méthode la plus simple c'est la méthode d'addition. Donc et à bientôt.